السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى ربي تكونوا بخير وعلى خير. في الصراحة غبرت عليكم شوية، ولكن انا رجعت معكم بهاد الفيديوهات هادو. في هاد الفيديو غنوريكم فيه هاد اللعيبة هادي ديال الهواتف. هانتوما في هاد ال bracelet هذا راه انا كنوريكم العقيق اللي استعملت فيه. هانتوما استعملت فيه هاد العقيق هذا كبير شوية، وعملت هادو هنايا في القدام، وهنايا عملت السمية، هي غتبان لكم هنايا السمية ديال سعاد. ها هي هنايا دخلت باش نعمل. المهم هاد العقيق هذا هو اللي فيه الحروف، عملته هنايا. انا قربت لكم باش تبان لكم السمية مزيان. هنايا عملت هاد العقيق اللي فيه الحروف باش المهم هنا الا بغيتو تعملوا شي سميه، المهم تعملوها بالحروف. انا هنايا اختاريت السمية ديالي سعاد، نتوما غتختاروا السمية، كل واحد غيختار السمية ديالو. هانتوما هنايا العقيق اللي عملت في الجهة الاولى هو اللي عملت في الجهة الثانية، هانتوما غيبان لكم. المهم من بعد غنشارك معكم براسليات اخرين. وهنايا غنوريكم فيه هاد العقيق هذا، كاين هذا حتى هو كيجي زوين. وهذا هاد العقيق هذا راه هو كبير شوية. المهم انا كنقرب لكم باش تشوفوا الحجم ديالهم وتشوفوا يبان لكم الشكل مزيان. هذا هاد الكحل فيه حتى هو الحروف، وكاين ثاني هذا راه رقيق وبلاستيك، هذا ديال البلاستيك. وكاين ديال الكومة، ها هو هذا ديال الكومة، هذا اللي كاين في هذا الخيط ديال الكومة، وهذا البلاستيك. فهمتوا؟ هنايا راه هذا فيه يعني مخلط الالوان هكايا مخلط، وهذا ملون، ها هو غيبان لكم مزيان حتى هو رقيق. هادو كاملين اللي كاينين في الخيط ديال الكومة وفيه الالوان. انا وريتكم هاد اللوينات هادو، وكاينين بزاف ديال الالوان. المهم هنايا وريتكم هذا اللي ملون في الغوز الابيض ولا ياخر. المهم هادو اللي ملونين هادو بجوج، وهادوك اللي مخلط، وهذا ديال البلاستيك، يعني بحالو نيس غير هو ديال البلاستيك، ما حتى هو رقيق بحالو بحال هادوك اللي في الخيط اللي كاينين في الخيط. وهذا اللي عملت في هذا ال bracelet هذا هو هذا، هو غنوريه لكم، هو هذا. المهم العقيق زوين، اللون ديالو زوين. هذا راه ماشي بحال ماشي بحال بيرلا، هذا العقيق هذا ماشي بحال بيرلا في شكله هو. وكاين عاوتاني هذا، كاين هذا، هاد القليبات هادو، وكاين هاد الشكل حتى هو. شفتوا حتى هادو غندخلهم غيعطيو حتى هو واحد، المهم غتزينوا به حتى هو. المهم غيكون زوين البراسلي ديالكم بهادو حتى هما الا دخلتوهم. حتى هاد الارانب هادو كيجيو زوينين، ها هما شفتوهم كاينين في اللوان حتى هما. كاينين هادو حتى هما، ها هما هو اللي عملت هنايا، ها هو بديت به، عملت وحده هنايا وعملت وبديت بها. هانتوما يا البنات كاينين هادو حتى هما، هادو مربعين شفتوهم، انا غنبينهم لكم. شفتوهم مربعين، هاد العقيقات هادو مربعين، هادو مسطحين هكا شفتوهم. الصراحة العقيق زوين بزاف كيحمق. هذا راه فيه حتى هو سميات، هادو. فيه هاد اللعيبات هاد. المهم النجيمات قليباس حتى هو. المهم انا قربت لكم باش تشوفوه مزيان، حتى هو مسطح، هو رقيق شوية. المهم هنايا كنقرب لكم مزيان باش تشوفوا الشكل ديالو. ها هو هذا بحال الشكل ديالو ذهبي، بحال النحاسي، بحال هكايا اللون ديالو. وهذا حتى هو مربع وفيه الحروف. وكاين هذا حتى هو، حتى هذا تقريبا بحال هذا اللي عملته هنايا، غير هو صغير شوية، اما الشكل ديالو يعني بحالو تقريبا، غير هذا صغير وهذاك اللي عملت كبير. شفتوهم؟ هذا صغير هذا كبير شوية. وكاينين هادو، ها هما. انا عملت هنايا جوج، هنايا عملت جوج، ها هما. هذا بحال الشميشات الحقيقة، هذا بحال الشميشات تقريبا. المهم حتى هو زوين. وكاين هذا حتى هو، وكاين هذا الشكل. ها هو انا نقربو لكم. المهم انا كنقرب لكم باش تشوفوه مزيان. ها هو شفتوه، يعني بحال هكايا، حتى هو كبير شوية. وكاينين هاد الفريزات هادو حتى هما كاينين في اللوان حتى هما. وكاينين هاد الخميسات، يعني هاد الخميسات راهم صغيورين بزاف، الا بغيتو تعملوهم حتى هما زوينين زوينين، غير كيبانو كبارين هكايا في الصورة، راهم صغيورين بزاف. وكاين عاوتاني هذا، شفتوه هذا فيه هاد الحجيرات هادو كيبريو، حتى هذا زوين. وكاين عاوتاني هذا، شفتوه هذا صغيور، يعني صغيور وزوين حتى هو، الا بغيتو تعملوه غتدخلوه حتى هو عشوائي مخلط. وكاينين هادو يا البنات، هادو الا بغيتو تعملوا شي هكا براسلي هكايا اللي تزين هكايا ولا شي حاجة ديال اليد غتعملوا هذا. المهم هادو غتسدوا به هاد اللعيبات هادو باش كيسدوا. وكاين هاد الشكل حتى هو، شفتوهم هادو راهم معروفين باينين، شفتوهم. كاينه هادي والثانية، المهم شوف اللي عندي هنايا. وهنايا كاين هاد العقيق حتى هو، هذا ديال الزجاج، ديال الزاج، هذا ديال الزاج حتى هو زوين. كاين حتى هو في اللوان، شفتوه النص هكا والنص هكا، يعني مثلا النص في الكحل والنص في بحال الزاج. هانتوما كاين بحال هذا حتى هو منقط بحال هكا، حتى هذا زوين. هنايا حاولت باش نفرقهم ما بغاوش الصراحة، بعض المرات كيكونوا شي وحدين هكا لاصقين، ولا بغيتو غتستعملوهم هكا تخدموا بهم وهما لاصقين ماشي مشكل. شفتوهم كاينين هادو حتى هما الصراحة كلشي زوين. انا حاولت نبين لكم واحد شوية غير باش يبان لكم مزيان، حيت الا قربتي هكا للصورة ماشي غير ماشي بحال الا غير صورتي هكا هما بعادين. شفتوهم هادو كاملين تقريبا ديال الزاج، شفتوهم. وكاينين هادو وريتهم لكم في الاول الفيديو. وهنايا ثاني كاينين هاد كاين في هاد الكحل حتى هو. وهنايا حتى الا بغيتو راه كاين حتى ديال اللي فيهم الحروف هكايا ديال العربية.